Okay, now we are going to learn the next lesson. It will start from here. وَإِذَا الْجِبَالُ نُسِفَتْ. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وَإِذَا الْجِبَالُ وإذا الجبال نُسِفَتْ. نُسفت وَإِذَا الرُّسُلُ وإذا الرسل أُقِّتَتْ. مكدت أُقِّتَتْ. أكتت لأي يوم ليوم لأي لأي يوم يوم أجلت يومجت أجلت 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 ليوم الفصل ليوم الفصل ليوم الفصل ليوم الفصل وما أدراك وما أدراك ما يوم ما يوم الفصل الفصل ويل يومئذ وي- ويل يومئذ للمكذبين للمكذبين. ألم نهلك ألم نهلك الأولين الأولين ثم نتبعهم ثم نتبعهم نتبعهم الآخرين. الآخرين. Good. Is it enough? Yes. Okay. وإذا الجبال وإذا الجبال نصفت نصفت وإذا الرسل وإذا الرسل أقتت أقتت قيلت لأي يوم لأي يوم لأي يوم أجلت فجلت أجلت أجلت ليوم الفصل ليوم الفصل ليوم الفصل ليوم الفصل وما أدراك وما أدراك ما يوم الفصل ما يوم الفصل ويل يومئذ ويل يومئذ للمكذبين للمكذبين. ألم نهلك ألم ألم نهلك الأولين الأولين ثم نتبعهم ثم نتبعهم الآخرين. الآخرين. Okay, Sister Faya, so this is your lesson for next class. So it is enough for today. We'll meet tomorrow with the next lesson. Goodbye, Allah Hafiz. Okay, Allah Hafiz.